أخواتي كم يكأنهن أنا إخبار مسكت بكأنين لو ما عندها ما حدش فيديو متيلهو لو ما عندش هم من مجابيتي خمت نفلطة شو من مجابيت كأني هابي انترناشنال وومنز داي كبلكني متى ما عرفت ده كأن استيس لزهونا مالتي أنا حخم حنتي إرترايت قال نستيتي فيديو ده سرحي لزهونا إن رجع خاص عني مالتي سكنا بحواتي زي محل الفايل إيه متير له مالتي لو ما عندي وومنز داي وومنز داي وومنز داي وومنز داي بزاف جزاسي سمعنا لنا بزعبة أديتاتنا بقى جاغانين بزعبة إيفن بزعبتين تقادلتي تراح بولاتي إن أديتاتنا ولا زعبة قالت راح زي كونسي إيفن أنت قادلت زحلف أودك نستي قال كل جزء ندنقينا ولا خدنا نسمعنا أبستفل على السوشيال ميديا إيفن أنا بقولكي جدنا كاب كلن وكيل حجانا ندي بتعم زرنا أمارتي نخلن وكيل عدي حجنا نخلن توكلنا اللي ده حسب قوم خا عدي قوم خا حفت قوم خاتي عدينا تقعد عليه مالتي سلازي ندي كري أخلو خانا of course كلها جر كله سابنا ناتذكر على نجار له أنا خان إيرترايت قال نسيت special إيرترايت عند خاني متعمي خور على included me included me كل جزء انت نعي تسمعين نرجع محل فالكلمة إذا الله بتحب ساعات من جمرتها حبوا ما نسيك ولكن عندنا أنا ندي بتعميرنا عملتي تتصورنا تاع حبقى كل نجارن إزي الكاسي زود عيل أكون نزلون سبيشال خاطي أنت قادر تزحلف أو أزدك نستيم مالتي حاجة بزح زي كنت سمع خان نزلنا عنا نزل فيورتات نزل شكوريناتات بزح كذي بزح نجارات ناي سدت نجار بدينا ننبردك أنستي خاني حال جزء ده لاجتو ولا تقصيتاتي ولا فيديوهاتي ولا أبزناي تيك توك ولا رسم صدور دي جالس تسمعي خامالتي of course يلو أنا يعني بلن نخون هذا خلتني حبرة السبكة رفاز زخلا هلوا خلاين هذين وحداتين كان محج همان فيديو سريع إني رأي أكل بالمالتي وزي كذا سمع حوالا على كلا نايلو مدك نستير عجلة زبلها لو نايلو مدك نستير خماني معرضك أديتاتنا أنا معرض عندك نستيو نايز حلفة أنا بإيرتراوي نتي زارب الله خمس حج ساعات بإيرتراوي تقول نستيتي زارب الله نحناسي كم إيرتراوي عندك أنا نستيس ولا بس حج ساعاتي وتناس بزح حساباتنا بزح قالت بدهاتنا يسدسي زنزني لزرزيرة قالت سكوسي everyone knows ولا حنت أيدليني مالتي كل استخزال خيط فلتي أخت حنت زلات تفلتي أنا دلها حفلتي سدسي بده يقولون كن بلاين خلينا أزي بزح بدهاتات أنا بزيات عاتي حدارة يا خبيرة ناز عد مسيلة مستعد تماساسيلة دك أين ده مهاركو سدراين حقسكو خنا بركله it's بدها نبعله بهلا يا خبيرة خيط كله أبزنا أنا بعدها جر مش ماتي الله نعيسي ولا حتى ببهلا السوق لأنها جرا يكون نسي بهلنا أخبيرنا صوتنا أخبيرنا بيتسبنا أخبيرنا مستعد توهاهيدنا فاميلي زاكل مسريتنا حنتي إرتراوت فاميلي خلنا عب خلنا بزسي it's big deal سلازي كبرخ نهبا علنا نفسنا زخنا متحت ولا حتى زي جبرنا نجر كسمعنا يقولون بمعرفة دك نستي أبيله كمحل فكن زدلي تعطي خلط أقول عبي بزي قدس 4 أقول عبي بزي قدس أي نحنا ده أنت جرنا ديتنا همان كم زقال ماله أي كلنا لو مدك نستي راجل استاد على إذننا خاينة تو يبلنا نحنا أتنزبرت عنا سحيلنا زخاف أنا جر أبديها جر كمتيها بكالتشر أي مسلكة بحبر أي مسلكة بقاقع أي مسلكة بيجري فرنس بقى دارجاسي كاب حدا علم سنا كل علم كم حلالفنا نبرا لنا انتبلنا بزي مجنا أب كم زعلم متيخا فاميلي مسريت كام أدو وين كاكت نبرك لها زلو تأجان برختن بهالخا هجراونت كعكبكا بهالخا عكبكا انتي نت كعكبكا حدارك أخبرك كتكير كلها ويك أزجات أمها قدنا يكوننا بحدار كتقول زجات أمها بدوها ولا بحدارون كوز خنا بدوها خجات مخيل نوعو سجيرك فانت إسكا حنت تصنع سينجل أدوخينك دك خاخت عبيك لها كالشرو من دام هاركادي تي كيقول له من دابو يا خنا بصراحة دي بكل نجار بحاتي روسي بتزجت من نازل نرينا نري سلزو خناسي مزحب زرزر تأتخس كيبالاشو
ስለዚህ እቲ ክሳብ ሕጂ ጌርናዮ ዘለና ብሓፂሩ ማለት እዩ ኣብዚ ስደት ወፂና ኣብ ካናዳ ንሃሉ ኣብ ኤውሮጳ ንሃሉ ኣውስትራልያ ንሃሉ ኣብ ዝተፈላለየ ኩርናዕ ናይ ዝዓለም ንሃሉ ብዘይገድስ እቲ ድሮ ጌርናዮ ዘለና ሓንቲ ኩርዕቲ ጓል ኣንስተይቲ ክገብረልና ዘይክእል ምክንያት ወላ ሓንቲ ነገር የለን ማለት እዩ ነተን ናይ ቀደም ጣሕ ነድንቐሉ ምክንያት የለን ኦፍ ኮርስ ነተን ናይ ቀደም ኣዴታትና ነድንቐን ንኽተለን ከዓ እሰን ኣብ ግዜን ክገብርኦ ዘለወን ነገር ገይረን ንሕና ከዓኒ ኣብ ግዜና ትክንገብሮ ዘለና ኣብ ግዜና ዝበፅሐ ሽግር እንታይ ቀደም ኣብ ግዜ ኣዴታትና እንታይ ነይሩ ናይ ቁጠባ ሽግር ናይ ገለ ምሽ ብዙሕ ነገር ነይሩ ኢቭን ናይ ገድሊ ነይሩ ናይ ዝኾነ ነገር ሲ ብዙሕ ነገራት ሰጊረን ኢና ኣዴታትናስ ኣብዚ ሕጂ ግዜ ኣብፅሐን ሲ መዓልቲ ደቂ ኣንስትዮ ኢልና ክንዛረብ ከም ኤርትራውያን ኣብቂዕናና ዘለዋ ስቲል ከዓ ንሕና ንዕኡ ንቕጥሎ ኣለና ማለት እዩ ካብዚ ዝኸፍእ ኩናት የለን ኣብዚ ሃገርካ መፂኻ ብዙሕ ነገር ተፃዊርካ ገለ ክትከይድ ሶ ንገሊእ ሰብ ኣይ ኖርማል ገለ ክብል ይኽእል ኸውን ገሊእ ሰብ ኩላ ናይ ሎሚ ደቂ ኣንስትዮ ዳ እንታይ ዋይ ናይ ሎሚ ደቂ ኣንስትዮ እዚ ብብዝሒ ዝደጋገም ስለዝኾነ ኣብ እዝና ከየተና ንሕና እተን ዝሓየልና ዝበርታዕና ኣነ ብውልቀይ ከምኡ ክንብል ኣለና ኣነ ብውልቀይ ማለት እዩ ፍናን ይስማዓኒ ከም መርሃዊት ኣብዚ ሲ ሓፍተይ የላ ኣደይ የላ ዓባየ የላ ሓትነይ የላ ግን በቃ ነቲ ናተን ተመርዒ ዝያንስ ሰብኣይ የድነብር ደለኹ ኦፍ ኮርስ ናተይ ሕብረተሰብ ኣሎ ከይደ ዝረኽበሉ ቦታ ገለ ግን ናብኡ ክኸይድ ዝገበረኒ እቲ ናተይ ሓይሊ እዩ ናብቲ ሕብረተሰበይ ክፅምበር ሓዳር ገይረ ፋሚሊ ክምስርት ዋላ እኳ ብትሕቲ ኣምላኽ ንዝበካ ንዕኡ ኣፅኒዐ ከም ኤርትራዊት ኮንኪ ኤርትራዊ ሓዳር ትመርሒ ብምህላውኪ ኤርትራዊ ዓይነት ናብራ ትነብሪ ብምህላውኪ ብሓፂሩ ስኒ እንታይነት ክዓቂብኪ ነታ ነብሲ ክሲ ዘድልያ ነገራት ጌርኪ ዋላ ግድን ሓዳር ገለ ይኮነን ከምዚ ናብ ካልእ ኣኸይትም ዝኦተና ሓዳር ደየለኽን ዘድልያ ነገር ጌርካ ኣብ ትምህርቲ ክዕውት ኮንኪ ብብዙሕ ነገራት ብሓፂሩ በዲህ ክስደታት ትነብር ስለ ዘለኻ ኩርዓት ይሰማዓክ ናይ ቀደም ክነንደቕ ጥራሕ ይነብር ኢና እንታይ ዳ ነቲ ናይ ቀደም ኣድኒቕና ንኽተሎ ነቲ ዘይከውን ዜናታት ናይ ሎሚ ደቂ ኣንስትዮ ዳ ከምቲ ናይ ሎሚ ደቂ ኣንስትዮ እምበር ብዙሕ ነገር ነፃወር ኢትስ ኖት ኢዚ ጋይስ is it special أنا نزلنا ديتات حق زرا سابورت خجبرة كنت دالي easy كونن إذا نقبر زلنا خمسين إحنا هو تعطينا وزي سرح قالنا بالنبرة كل تسرحينا نسرح كل تسرح دبل سرحينا دبل full time كم نسرح لنفسنا إمنا we have to proud of ourselves مالتي لذا أنا كرعاتي بسم معنا بزلو ما عندي نديت ختيلة نتين زحلفا أديتاتنا تختيلة نزي شمون تمجابيت أبجوب أب مسرع خويني يعلب بمهلاوي أبسرع هيوت كرعت سمعني لازم كلها كنا أديتات ندق خنت عبيات زلخن there is something guys غير كنا لخن زي جبر كنت خنا نجار كسمعك نيبولون so أنا كم support عندي حسيبها تفتي خنا هذا فيديو لايك برا كمون شركة كبرة أدخل أخن قبل ما بحد فيديو خريقني happy women's day again كسب شعوقة أملاح بس كلنا يا أخو تحكي باي